ونظلت معهم في الميدان النقابي تقريبا لمده تتراوح توصل حتى 30 سنه مع البعض منهم. ما نجمش نكون اليوم امين عام مساعد اكتفي بصفتي القديمه كمناضل نقابي في هذا القطاع. هذا القطاع بالطبيعه اللي تربطنا به روابط كبيره وتربطنا به نضالات كبيره ومحطات كبيره خذناها منذ بدايه الثمانينات الى المرحله هذه مع عديد الاخوه، وقعت تلتحق بنا شبيبه جديده نتمنى لها النجاح في مهمتها ونتمنى لها انها تترسكل بنفس الشكل اللي ترسكلت به اطاراتنا النقابيه السابقه. حقيقه وجودي اليوم يخليني معتز اني انتمي لهذا القطاع. هذا القطاع اللي فرصه باش نشكر كل مناضلين اللي تحمسوا حماس كبير عندما سمعوا بي ترشحت للمكتب التنفيذي للاتحاد العام للشغل، وبذلوا قصارى جهدهم من الشمال الى الجنوب، من تبرقر بن قردان، هم اللي قاموا بالحمله الانتخابيه في مكاني. وبكل صدق نشكر فرصه نقول اول لقاء اول مصافحه مع مناضلي هذا القطاع باش نعترف للجميل ليهم، واقولها بكل صراحه انه نجاحي في مؤتمر تبرقه في وسط الخضم نتاع عدد الكبير من المترشحين، وهذه ظاهره من الظواهر الايجابيه لمنظمتنا، هو جزء منه يرجع الى حماسه اطارات القطاع بالطبيعه، اضافه لجيتي الى غير ذلك من المكونات النقابيه داخل الوطن. هذا بالطبيعه يشرفني ويحملني مسؤوليه اكبر، واتمنى ان اكون في مستوى هذه المسؤوليه، واقولها بكل صراحه اني على ذمه كل اطارات القطاع سواء كان في نقابات اساسيه او فروع جامعيه او في جامعه، بالتنسيق بالطبيعه معايا هكذا على المستوى الجهوي والمركزي من اجل فض اشكالات اللي تطرح في بعض المؤسسات او بعض الملفات الهامه. وبدينا في النشاط هذا وعديد النقابات الاساسيه او الفروع الجامعيه في الجهات لهم ملفات اللي يتم القسم وتصلب القسم، وقاعدين نحاولوا نعاونوهم على فضان مشاكلهم. بالنسبه للوضع النقابي على مستوى المركزي، واكيد العديد منكم ينتظر في امين عام مساعد باش يعطي فكره حول نشاط المكتب التنفيذي الوطني او حول الملفات المطروحه على المكتب التنفيذي الوطني. هي ملفات كبيره وكبيره جدا وملفات متعقده، واكيد انه الجديد ممكن في تونس بعد ثوره 14 جانفي المجيده هو ان الاعلام والاعلام حيني، ما عادش حتى اعلام يومي ولا اعلام حيني، في اللحظه وفي الثانيه تجي تشوفوا الاخبار على كل المواقع الالكترونيه لغير ذلك. يعني الاخبار ولات ما عادتش حكر على مسؤول معين او هيكل معين، ولات الاخبار كلها تتواجد. لكن ساترك هذا الملف للاخ الامين العام اللي مش يجي في اخر الحصه الصباحيه واللي مش تكون عنده مداخله مطوله، وباعتبار كما يقولوا اذا حضر ما يغيب التيمم، اذا حضر الاخ الامين العام يبقى هو المسؤول الاول على المكتب التنفيذي، واكيد انه مش يعطي بسطه، خاصه انه ممكن مواكب اكثر مني. انا اليومين الفاتين كنت في ندوات اخرى في نشاط اخر، هو كان في المكتب بتاعه بالتنسيق مع الحكومه، وخاصه اليوم فما جلسه تفاوضيه بين الممثلين الاتحاد العام للشغل وممثلين الحكومه حول المفاوضات الشعبيه. تعرفوا بعد البدعه اللي خرجونا بها منذ اسبوعين نتاع سنه بيضاء، وبعد ذاك الحمله اللي قمنا بها كمكتب تنفيذي وطني بالتنسيق مع هيئتنا الجهويه والقطاعيه، عملنا مكتب تنفيذي موسع واصدرنا بيان وموقف واضح للعموم ان لا سبيل للحديث على سنه بيضاء، لا سبيل باش ان الصعوبات الاقتصاديه اللي تمر به البلاد او الوضع المالي اللي تمر به البلاد يتحمل عبء الاجير فقط، سواء الاجير بالفكر او بالسعر، كذلك عديد الملفات الاخرى. وبعد عملنا مجلس قطاعات ومبرمجه هيئه اداريه وطنيه يوم الاثنين. اذا في ظرف اسبوع كل هياكل القرار في منظمتنا مش تجتمع لحسم هذا الملف على مستوى المبدا قبل ان ندخل في مستوى التفاصيل. يعني مستوى المبدا يعني نقول على مستوى المبدا يعني فرض القرار والدخول في المفاوضات الاجتماعيه بالنسبه للزيادات بسنه 2012. وشفتوا بعد المكتب التنفيذي موسع وبعد مجلس القطاعات كيفاش ان التصريحات بدات تتراجع، وبدا رئيس الحكومه يقول عمرنا ما قلنا لا سنه بيضاء لا سنه زرقاء، وزير الماليه يقول احنا هذاك عملناه اقتراح للتفاوض، ماهوش موقف نهائي الحكومه. هذاك قلنا الوضعيه الماليه نتاع البلاد ما تسمحش بزيادات سنه 2012، لكن هذاك اقتراح قابل للنقاش. وشفتوا كيفاش ان اللغه تغيرت وتعينت وطلبوا هم الحكومه هي اللي طلبت الجلسه للتفاوض. واليوم الاخوه من الساعه 10 باش يكونوا في الوزاره الاولى للتفاوض حول، ما نقولوش الوزاره الاولى، نقولوا رئاسه الحكومه، لان الحكومه الحاليه ترفض كلمه وزاره اولى، لان يعني تحب تفرض نظام
سياسي معين قبل ما نوصل للانتخابات، نتعامل الا بمصطلح رئاسه الحكومه، والحكومه ليس مصطلح الوزاره الاولى. يعني هذا الكل بالطبيعه قلت مش يحكي عليه الاخ الامين عام ان شاء الله في مداخلته وقت يلتحق بنا باخر صحيح. ما طلب مني اليوم في هذه المداخله، وطلب مني تبسيط قانون أنظمة التقاعد في القطاعين العام والخاص. التبسيط يعني لأن نعرف أن النصوص القانونية تجي في شكل موجز، في شكل ملخص، لكن التطبيق تنظموا أوامر ترتيبية، تنظموا قرارات، لكن حتى بخلاف الأوامر الترتيبية في القرارات فما بعض المناشير الداخلية للصناديق، فما بعض القرارات التي تصدر على مجالس الإدارة للصناديق اللي تنظم عملية التقاعد واحتساب جرائد التقاعد ومراجعة جرائد التقاعد إلى غير ذلك من هذه الملفات. حاولت لأني أستاذ جامعي، لأني محاضر كان قابي، حاولت أن ناخذ هذه القوانين، نجمع القوانين ونرجع إلى النصوص التطبيقية نتاعها. حاولت أني نحاول نبسطها لغاية واحدة. نحب بعد نقاشنا اليوم، بعد مداخلة النقاش، كل عام ولا كل عون حاضر معنا، كل إطار نقابي حاضر معنا قادر باش يحتسب جرايته، سواء كان هو مؤخرته في الصندوق القومي للضمان الاجتماعي او مؤخرته في الصندوق الوطني للتقاعد والحسابات، قادر باش يحتسب جرايته، مش فقط قادر باش يحتسب جرايته، قادر باش يحتسب جرايته في الشيك في الخام يعني بريد، وحتى في الاجر الصافي في النت، وقادر باش يحتسب مراجعه جرايته وحسب الشكل وحسب النظام اللي ينتمي. اذا هذا اللي مش نحاول نبسطه من خلال العرض اللي مش نقوموا به، وحاولوا شويه تركيز، لان في بعض الاحيان باش تكون فما ارقام، عملنا امثله حتى نوضح الامور اكثر، عملنا بعض الامثله، بعض لي سيميلاسيون باش نبسطوا الامور. بالطبيعه خذينا بعض الحالات اللي هي تنجم تكون حالات واقعيه، بعض الحالات وعملنا عليها بعض التجارب باش نخرجوا من وجوه مصرح بها حتى نوصلوا الى جرايه خام، ثم نوصلوا الى جرايه صافيه، ثم نوصلوا الى مراجعه الجرايه. اذا مش نحاول نبداو العرض. لكن قبل هذا حاولنا نعمل لمحه تاريخيه بسيطه موجزه حول منظومه الضمان الاجتماعي في تونس تاريخيا وقت البدايه، لان تونس رغم انها تعتبر من الدول الناميه، لكن النظام الاجتماعي في تونس قديم ياسر، من عهد الاستعمار عنده اكثر من قرن من ابداء اللبنات الاولى لانظمه الضمان الاجتماعي في تونس، ثم بعد 56 بدات تتطور شكلا فشكلا حتى اصبحنا ممكن مش نستفق نقول ان عندنا من انظمه خاصه انظمه التقاعد من افضل الانظمه مقارنه حتى بعض الدول مقارنه، ونعطيكم بعض امثله فيما بعد. اذا عنوناها بانظمه التقاعد والتسعير خاص تونس. ظهر اول نظام في اواخر القرن 19 يعني سنه 1992 بدا موظفين الدوله. ثم توسع شويه، بدا يتوسع نحو بعض الموظفين في المنشآت العموميه اللي يسيروا المرافق العمومي، وبعد مشى القطاع الخاص بدا في البدايه في حوادث الشغل والامر المدني قبل ما يوصل للتقاعد، يعني القطاع الخاص بدا احداث نظام لحوادث الشغل قبل احداث نظام للتقاعد. بعد 56 نقول بدات تتوسع النصوص التشريعيه شيئا فشيئا، بدات النظام مقابل نظام الضمان الاجتماعي في القطاع العام. قلنا تم القطاع العام تحت منظومه الضمان الاجتماعي عام الدوله، هذا قانون 85 ينظم التقاعد في القطاع العام، في كل القطاع العام منخرطين الصندوق الوطني للنظام التقاعد الاجتماعي، يعني موظفين الدوله وما يسمى بالمنشآت العموميه وفلانات، لكن هنا مش نحفظ يقول هو النص يقول نظام قانون 85 ينظم التقاعد الى تقاعد الذين عسكريين في القطاع العمومي ولكل اعوان العموميين، لكن كلمه اعوان العموميين واسعه في مفهومها، فما موظفين الدوله فما بعض المنشآت العموميه. لكن العجيب والغريب شخصيا لحد اليوم هذا نسال نطرح في السؤال كيفاش المنشآت العموميه عندنا منشآت عموميه تخضع مخاطب من صندوق التقاعد والقطاع الاجتماعي،
كما النداء كما ستاك كما لا، وعندنا منشآت عمومية في أستاذ قابس المجمع الكيميائي والتونسي يدخلوا للضمان الاجتماعي. لهنا ما لقيت حتى واحد إلى حد اللحظة هذه يجي يجاوبني على سؤال سالته الرئيس المدير العام تاع السندات، سالته الرئيس المدير العام تاع السندات، سالته للمدير العام للضمان الاجتماعي ولا وزاره الاجتماعيه ولا تاريخيا ما عندهمش حاجه واضحه يقول لك الا وقت تم تحديد القانون ب 85 فسح المجال لبعض المؤسسات ان تختار ان تبقى بنظام التقييم تاع السندات او تنخرط في السيناريوهات باستثناء بعض المؤسسات اللي كانت عندها صندوق خاص ما تسمى الكريكت قبل اس اس تي والنقل والستاك كان عندهم صندوق خاص وقت فلس الصندوق زمجوه في صندوق رد الانتقاد او القطاع الاجتماعي. في باقي المؤسسات الاخرى وهذا اشكال كبير تطرح عندنا حتى تو السندات الاجتماعيه في السندات الاجتماعيه تلقاهم ناس عندهم نفس النظام الاساسي، ناس طبق عليهم سيناريو قياس وناس طبق عليهم سيناريو اكثر من هكا في القناع. والجمعه الاسبوع الفارق كنت في جلسه مع وزير الاجتماعيه اطباء مساحات الضمان الاجتماعي فيه مجموعه يطبق عليها نظام سيناريو قياس نظام تقاعد القطاع العام ومجموعه يطبق عليها نظام تقاعد القطاع الخاص، وخاصه بالنسبه للسلك هذا اللي اجوره مرتفعه نسبيا الفوارق في الجرايد توصل حتى ل 600 دينار في زوز عندهم نفس زوز عوام عندهم نفس المده نتاع العمل نفس مده الانخراط في الصندوق وعندهم نفس الصفه ونفس الاجراءات على مستوى الطبي باعتبارهم على مستوى الاجره ياخذوا اجره الوظيفه العموميه ونتنفذ اخر في القانون الاساسي بتاع السندات الاجتماعيه اللي نص الاطباء الاطباء الصحه اللي يخدموا تابعين سنتين في مساحات الضمان الاجتماعي او في القناع. النظام الاساسي نصص عليهم انهم اعوام يطبق عليهم النظام الاساسي وعندهم فصل 101 يكون نظام التاجيل يطبق عليهم نظام تاجيل الوظيفه العموميه. تصور وسالته سؤال الوزير هذا ست فرق بالضبط كما اليوم في نفس النهار جالس قلت اعطيني مثال واحد مضمون اجتماعي واحد يخلص على الوظيفه العموميه وياخذ تقاعده في السياسه الا تقريبا 150 دولار. لانك يقول نظام تاجيل الوظيفه العموميه بصفه اليه بصفه اليه، لكن فما استثناء في مجموعه من الاطباء علاش مجموعه القوانين بتاعنا تتطلب مش مراجعه بركه وتتطلب مراجعه جذريه على كل المستويات، على مستوى تقديم النصوص، على مستوى مراجعه النصوص، على مستوى المساهمات، الالتزام الى غير ذلك من الاشكال. بالنسبه للمهاجرين بصفه عامه عندنا في بعض الدول عندنا اتفاقيات تاع الضمان الاجتماعي تقريبا مع 24 دوله اللي تخول العامل المهاجر انه ينخرط في الامر الضمان الاجتماعي تاع البلد اللي يشتغل فيه وبعد يجي ياكل جرايده توصل له حتى بدون بالتنسيق بين الضمان الاجتماعي. فما دول اللي ما عندناش معها اتفاقيات، الدول اللي ما عندناش اتفاقيات والاغرب من هذا الدول هذه اغلبها عربيه خاصه دول الخليج ما عندناش معها اتفاقيات في قطاع الضمان الاجتماعي. النصوص القانونيه تقول ان المهاجر اللي يشتغل في دوله ما عندناش معها اتفاقيه بالضمان الاجتماعي اذا كان يحب يعمل نظام تقاعد يلزم ينخرط في احد السنوات في تونس لكن يتكفل بدفع مساهمات الاجير والمؤجر يدفع كل المساهمات يتحملها هو يصرف اجر المراجع يخلص في 5000 دولار الان يتكفل بنسبه المساهمات نتاع الاجير والمؤجر وهذا يبدا يدخل كان لو كانش عديد المؤجرين عديد الاجراء اللي يخدموا في دول ما عندناش مع اتفاقيات تاع الضمان الاجتماعي ما يعملوش تغطيه اجتماعيه بيلقاهم بعض التقاعد ويلقاو شيء. لو مش نمروا بالقطاع بتاعنا نظام التقاعد في القطاع العمومي. وقت نقولوا قطاع عمومي سيناريو بيس نقولوا قطاع خاص يعني سياسي باش نفهموا بعض المصطلح وما نبداوش مشروع. يساوي صندوق الوطني للتقاعد والحيطه الاجتماعيه في اطار قانون 12 سنه 85 ينظم التقاعد في القطاع العام اعوان الدوله والجامعات العموميه والمؤسسات العموميه للصفه الاداريه والمؤسسات العموميه. هذا النص الحرفي التعريف الحرفي بمقارنتين التقاعد الاجتماعي كما ورد في النص. كذلك ينظم نظام التقاعد لاعضاء الحكومه، مجلس النواب، الوزارات وبعض اهم المختصين واليوم اكل العمال والمقاولين. هنا نجيب التسيير تسيير مجلس اداره صندوق الوطني للتقاعد الاجتماعي في تركب المجلس بتاعهم 10 اعضاء ورئيس مجلس اداره، رئيس مجلس اداره عاده هو رئيس المدير العام، مش بالضروره يكون رئيس المدير العام لكن جرت العاده منذ خلق الصندوق فمش حتى نص يفرض انه رئيس مجلس الاداره يكون
هو رئيس مدير عام الصندوق، ويشوفوها في مؤسسات صناعيه في عديد مؤسسات صناعيه تلقى رئيس مجلس الاداره مش هو نفسه الرئيس المدير العام، في السنتين المعمول به هو العكس بالضبط، ديما رئيس مجلس الاداره و10 اعضاء، 6 يمثلون الوزارات، شوفوا الوزارات المعنيه. وانا اكتشفت حضرت اول مجلس اداره باعتباري وليد مثل الاتحاد مجلس الاداره تاع سنتين منذ تقريبا يوم 10 مايو بالتحديد، اكتشفت ان وزاره الدفاع له ممثل في مجلس الاداره تاع الصندوق، وطلبت من رئيس المدير العام من مدير عام الضمان الاجتماعي على صفه وجوده حتى في الوزارات النص عليها بالحاشيه، اما نمحو النص ولا نحترم محتويات النص. وجود مثلا هذا النص عليها الوزارات الموجوده، النص الممثلين السته مثل الوزارات موجودين في كل الوزارات، جيت نبقى مجلس اداره واحد عنده دور مسؤول يحضر مثل وزاره الدفاع باعتبار انه كان هو النظام العسكري موجود في الصندوق هذا. 3 اعضاء يمثلون الاتحاد عام الشغل هذوما يقع تعيينهم من طرف المركزين النقابيين، لهناك كذلك عاده تاريخيا ممثلين الاتحاد في مجلس الاداره كانوا كلهم اعضاء مكتب في الاتحاد العام بدون استثناء. لسنا بعد مؤتمر البرقه قلنا ضروري ان نغير القاعده هذه لانه مش معقول. اول حاجه اعضاء التنفيذي المركزي لهم من النشاط، لهم من الالتزامات اللي ما يخول لهمش باش وقت، لانه حضور مجلس الاداره يتطلب منك جمعه تحضير، لان يبعثوا لك وردة شيء كامله من الوثائق لازم تتبع عليها كل اللي تحكم فيها في مجلس الاداره، دونك يتطلب برشا تحضير ويتطلب برشا وقت، دونك قلنا ضروري انهم يشاركوا القطاعات المعنيه. في مجلس الاداره لدي 3 اعضاء فيهم مسؤول عن القسم اللي هو انا، وفيهم مسؤول عن قسم الوظيفه العموميه باعتباره هم اساسا موظفين الوظيفه العموميه، والعضو الثالث في الاناء نقابي من قطاع الضمان الاجتماعي. في السنه اساس كيف عندنا 4 ممثلين دوليين بعد، لدينا 2 اعضاء مكتب تنفيذي و2 اعضاء، واحد من نقابه الاطباء، واحد من نقابه الضمان الاجتماعي، كذلك نفس الشيء بالنسبه لنا عندنا 4 ممثلين، عندنا 2 اعضاء عضو مكتب تنفيذي فقط بالنسبه لنا، و3 من القطاعات المعنيه والقطاعات المهمه اللي نجموا نستحقوهم ككفاءات، وحتى لدينا حتى الاستاذ جامعي في الاقسام العوالي نعم باعتبار ان فما بيلون فما يلزمنا الاستشاري معاه، وحاولنا نقطع مع طريقه الاعضاء التنفيذي يكونوا هم الممثلين في كل شيء. ميدان التطبيق هو تقريبا يمشي مع المستوى زي ما قالوا نظام البلع واليوم القطاع العمومي الجامعات ومؤسسات التمويل الصناعيه. يقولوا ميدان التطبيق يعني نظام تقاعد، وجود التالي اللي بقينا على غايه الحياه، يعني نظام تدبير يهم العون عند تقاعده او بعد وفاته باعتبار ان الجرايه تتعدى الى الورثه نتاعه. انا بنشوف الحالات اللي حاله على تقاعد. في الصندوق الوطني للتقاعد اللي ديما نحكيو على القطاع العام، بالطبيعه الحاله الاولى هي السن القانوني اللي هي 60 سنه، حاله وقبل السن القانوني فما 4 أو 5 حالات قبل السن القانوني، اللي هي حاله العزل البدني، القصور البدني، وهذا لازم يقع اثباته في فحص طبي واللجنه الطبيه تدفع للصندوق، وفما نسبه معينه اللي هي تفوت ثلثين النسبه يعني 66% العزل البدني باش نجم نسلمه في التقاعد قبل السن القانوني. بطلب منهم بعد ما فقط مؤشر هذه تظهر كاينه غريبه، هذه فيها شرط وطلب من العون، يعني الانسان العادي يقول كيفاش خدام يقدر يخرج تقاعد قبل السن القانوني، هذه فيها الشرط الوحيد هو انه لازم يكون عنده 15 سنه انخراط في الصندوق الوطني للتقاعد الاجتماعي، ينجم يخرج حتى عمره 40 عام، لكن ياخذ جرايه وتمشي مع نسبه المساهمات نتاعو، حسب المده يخدم 20 سنه ياخذ نتاعهم 20 يخدم 15 ياخذ نتاع 15 فقط. في حالات الاستقاله كيف الاستقاله ينجم ياخذ يوصل الحد الادنى 50 عام. بموافق مبادره مشغله هي حالات الصعوبات الاقتصاديه تتعدى على اللجنه المركزيه من الافضل من اللجنه الجهويه. وبالنسبه للحاله الاخيره هي بتاع الامهات اللي عندهم 3 ابناء ولم يتزوجوا ويكون عندهم على الاقل سن 15 عام، هذه الحالات الاستثنائيه قبل السن القانوني للتقاعد. نقول المساهمات بعنوان التقاعد نعاود في القطاع العام قداش مساهمته في نظام التقاعد. العون المقبول الاجتماعي يساهم ب 8.2 من الاجر القائم بتاعه، والمؤجر يساهم ب 12.5. شدوا الارقام هذه منيح مش تحطوا من بعض ثم رجعوا القراءه، يعني العون يساهم ب 8.2 والمؤجر يساهم، هذه تو اخر مساهمات في الوقت الحاضر، لان المؤجر سنه 2011 المؤجر زادت 1% ابتداء من 1 جويلية 2011 المؤجر زادت 1% في المساهمه، كان 11.5 ولا 12.5.
تعريف مختلف العناصر القارة اللي يوقع عليهم الخصم بالنسبة للمساهمات الضمان الاجتماعي بالنسبة للمساهمات التقاعد هو مختلف من عناصر القارة بمرتب العون النقدية كانت قوى عينية ويجوز تقديم التزكيات والرجوع إلى يقول عينية أو نقدية وعينية. العينية فيها حاجتين فقط في الاحتساب هما السكن ومنحة التنقل اللي لخطط معينة صادر فيهم امر ويحددوا مش تلميذ والكتاب لا الا في خطط معينه قسط الوقود ومنحه السكن تدخل في الاحتساب في قاعده احتساب الجرايه تدخل في قاعده السكن. فالمساهمات الاضافيه يدفعها العون من اجل احنا اخذنا فرصه باش نفصل الادارات النقابيه العون خلاف 8.2% يدفع كذلك 1% بعنوان راس مال عند الوفاه خلاص حاجه وعنده 2.75% بتاع التامين على المرض والمؤجل كذلك يزيد عنده مساهمه اضافيه بخلاف 13.5 عنده 4% بالنسبه للتامين على المرض بتاع التامين على المرض هو تكلفته الجمهوريه 6.75% فيها 2.75 على الاجير على المضمون الاجتماعي فيها 4% على المؤجل والمتقاعد وحده عنده 4%. هنا نشوف شروط التمتع بالجرايه قبل السن والحالات اللي تتمتع بالجرايه الشروط هي لازم يكون عنده اقل شيء 15 سنه مساهمه في الصندوق و10 سنوات بالنسبه للعمل العرضي بتاعه في نظام الهدايا. فما عمل عرضي ينجم يخدم حتى 30 عام كعامل عرضي يخرج للتقاعد وهو عامل عرضي لان القانون القديم مش قانون لحد الان مازلنا احنا الحضايا المسمى بالحضايا يعني ملف كامل كذلك لو مفتوح مع الحكومه التفاوض حول انهاء العمل المالي بالقضايا لو الناس تدخل القضايا تكون حتى 135 سنه ويخرج هو عامل عربي ينظم القانون بتاع الوظيفه العموميه هذوما الحد الادنى بتاع الخيارات لازم يمشي من 19 سنه مقطع لازم يكون عنده على الاقل 10 سنوات خيارات مش بتاع سن الحاله على التقاعد. فمع عديد اصناف بتاع سن الحاله على التقاعد كما شفنا حالات التقاعد قبل سن القانون نشوفوا حالات التقاعد حتى بعد سن القانون. قلنا 60 سنه هي القاعده العامه 70 سنه بالنسبه لرئيس محكمه التحكيم هو وكيل عام 65% بالنسبه للاداره العليا الاخرى وتضبط هذه 65 امور الاداره العليا والاخرى وتضبط امر الخطط هذه كما الساده الجماهير من بعض الاصناف اللي القانون يقولون مش قولون يقولون ان سن التقاعد القانونيه بتاعهم 65 والعمد 65 ان شاء الله ما يكونش عندنا عمد في المستقبل حدد سن الحاله على التقاعد. فما حالات اللي تحت وشفنا اللي فوق 60 وشفنا الحالات اللي قبل 60 قبل 60 فوق 65 سنه 55 سنه بالنسبه للعمل اللي يقومون بعمل هناك مكلف الصحه والاعمال هذه فيها امر يحدد المهن هذوما مثل اعوان الناس اعوان البلديات وغير ذلك هذوما السن القانوني تحت للتقاعد هو 55 عام. فما حاله اخرى الاعوان اللي يمارسون وظائف مرهقه هذوما عندهم شرط ينجموا يخرجوا في سن التقاعد 55 لكن شرط ان يعملوا 35 سنه عمل. والحالتين هذوما ينجموا هذا حقهم في التقاعد في 55 لكن ينجموا يواصلوا يخدموا حتى لل 60 عام اذا كانوا يحبوا يواصلوا يخدموا حتى 60 عام وعندهم تنفيذ تو نشوفوا بعد. الحاله الخامسه 55 سنه بالاسم لاعوان السلك النشيط، السلك النشيط المعلمين والممرضين كذلك في قائمه محدده تخرج بامر تحدد تكون اعوان السلك النشيط ويخرجوا 55 سنه. وفما صنف زاد في السكاكين الحديديه الى غير ذلك من الاصناف اللي هما الاستثناءات هذوما كل صنف فما امر يحدد كما نقول لك اوبراسيون سيبل اوبراسيون كونسيرني الحالات اللي هما القطاع هذا. الحاله الاخيره الحاله اللي قبل الاخيره دي بتاع المراه الحاله الاخيره فما هذه حاله سادسه هذه تقاعد اختياري يعني يمكن اللي عمل كل عون منخرط في الصندوق الوطني للتقاعد الحشميه عمل 37 سنه انخراط وعمره 57 ينجم يخرج للتقاعد عنده امكانيه انه يخرج للتقاعد قبل السن القانوني للتقاعد. زادت حاله اخيره لا ثم حاله بتاع المراه اللي ضفت لها ده ما ضفتش فما المرأة اللي عندها 3 صغار وعندها 15 سنة انخراط كذلك تجي تخرج ابتداء من السن ال 50. التمثيل هنا بدينا راهو مازال التركيز مازال قد ما نتقدم في العرض قد ما يتطلب أكثر تركيز لأن بعض الأشياء الأخرى باش ندخلوا بعض الأرقام وبعض الحسابات. التمثيل هذه يعني
الحالات اللي شفناها قبل حالة 3 أو 4 أو 5 كل حالة عندها نسبة من التنفيذ. يعني إذا كان خرج في سن 5 سنوات، إذا كان عمل 35 عام مساهمة، 4 سنوات يقولوا 5 سنوات، يعني إذا كان مدة القصوى مثلا عمل 5 خرج عمره 55 عمل 35 سنة فقط، وهو يخضع للحالة من الحالات هذوك اللي يستحقوا التنفيذ يزيدوه 5 سنوات، يعني يحسبوا له جرايته كان يكمل حتى لل 60 عام إذا كان عمل 35. إذا كان عمل 25 سنة فقط يعني يزيدوه 4 سنوات تنفيذ، 4 سنوات في 2% يزيدوه 8%، الحالة الأولى 5 سنوات في 2 يزيدوا 10% ارتقاء وطبيعة، والحد الأقصى هو 90% تلقاه في حالات. سنتين للأخوة اللي قضوا 15 عاما على الأقل. أو يساوي التنفيذ العوالي اللي يمارسون وظائف مرهقة المدة المتبقية، الصنف بتاع الوظائف المرهقة هذاك التنفيذ بتاعه يساوي المدة المتبقية، يعني في كل الحالات ياخذ التقاعد الكامل بتاعه كأنه قاعد يخدم حتى للسن القانوني. السلك النشيط كما قلنا المعلمين إلى غير ذلك من الحوالي عندهم كذلك تنفيذ ب 5 سنوات 35، 4 سنوات إلى 25، و3 سنوات بالنسبة لل 20 عام. التنفيذ بالنسبة للصندوق ما يتسمحش فيه، يعطيك امتياز التنفيذ، لكن يشترط قانونا أنه ياخذ المساهمات تاع سنوات التنفيذ ومساهمات سنوات التنفيذ يتحملها المؤجر وحده كاملة، يعني النسبة المحمولة على كاهل الأجير وعلى كاهل المؤجر اللي كان واحد عطاه 10 سنوات تنفيذ يحسبوا معدل الأجر بتاعه سنوات فقط له، وياخذ مساهمات العون 8.2% و13.5% بتاع المؤجر كل يتحملها المؤجر على كاهل. تو هنا مش نجيو لقاعدة احتساب الجراية، الإنسان ترى وصل لسن التقاعد باش يخرج شنو السالير ديفيرونس نتاعو اللي باش يحسبوا له عليه جراية. النص يقول تقع تصفية الجراية تقاعد على أساس المرتب الأخير الذي تقاعد العون المحال على التقاعد. المتداول عندنا الناس يقولوا السنة كويس يحسبوا له مرتبات على آخر شهرية ياخذها. لكن تعريف آخر شهرية شوفوا الجملة الثانية. قلنا مرتب آخر الشهر الذي تقاضاه العون المحال على التقاعد والذي تم على أساسها الجملة الثانية اللي تتطلب توضيح، والذي تم على أساس الحجز بعنوان المساهمات لفائدة الصندوق الوطني للتقاعد والحيطة الاجتماعي لمدة لا تقل عن 3 سنوات. ايش معناتها؟ هاي أول واحدة تنظم بعض. إنسان خرج عنده أجرة 800 دينار. قبل ما يخرج بعام زادت له في الشهرية 50 دينار. كان 750. ال 50 دينار هذوك وقت وصل لسن التقاعد دفع عليهم مساهمات عام فقط. إذا عنده زيادة 50 دينار سنة قبل بلوغ سن التقاعد. يعني ال 50 دينار هذوك ساهم عليهم في الصندوق مدة سنة فقط. النص يقول لازم يكون ساهم عليهم 3 سنوات. شو يعني؟ يحسبوهم لكن يواصل بعد التقاعد يدفع عليهم المساهمات نتاعو 8.2% لمدة 2 سنين أخرى. من جراية التقاعد. علاش قلت النصوص تجي في صيغة عامة والبشرة كلها في التفاصيل. أنا شخصيا الجزئيات اللي ما كنتش أعرفها وقت قضية القسم جبت القوانين اللي تنظم الاجتماعي وكنت نقرا بالفقرة كل فقرة منهم ماشي لمت مجموعة وتنقلت إلى مصالح الصندوق بالصندوق وشفت تفسير. إذا لأننا نفهموا خاطر ساعات إنسان يعرف شريته الأخرانية 800 يقول أنا عندي 80% يحسب 80% كي يجي جرايته ما يلقاهمش. وعلاش ما يلقاهمش؟ لأنه عنده كريدي عنده صندوق فما جزء من الأجرة الأخيرة ما دفعش عليها مساهمات لمدة 3 سنوات. إذا بعد ما يخرج التقاعد يواصل يقسمون عليها المساهمات حتى يوصل 3 سنوات كل حاجة توصل سنوات تتنحى واحد. لكن هاي تو رجعوا لهم بباخر تو وصلوا بعد. وفي صورة عدم من دفع المساهمات لكامل المدة المذكورة يتولى الصندوق الوطني للتقاعد والحيطة الاجتماعية عند تصفية الجراية تحديد واستخلاص مبالغ المساهمات المتعلقة بالمنوال التي يتحملها الأجر فيما يخص ولادها فوق مدة استخلاص 6 شهور هذه اللي كنت مفسر فيه. لا كمل زاد ارجع زاد فقرة غير أنه هذه حالة أخرى غير أنه تقع تصفية الجراية وقلنا الجراية تحسب على آخر الأجرة فما استثناءات تقع تصفية جراية تقاعد على أساس المنجز عن أعلى وظيفة مارسها العون بصفة فعلية مدة لا تقل عن 2 سنين كاملتين طيلة حياة مهنية. هذه يتم برجوازية كبيرة. النص في الفقرة الأولى يقول آخر أجرة هي اللي نعتمدوها، لكن يعطي امتياز يقول لك أكبر وظيفة خذيتها في حياتك المهنية ودفعت عليها مساهم لمدة 2 سنين هي اللي تحسب. ناخذ رئيس مدير العام
رئيس مدير عام خدم مده رئيس مدير عام وعمره 50 سنه. وصل الاجره نتاع 5000 دينار وعدى عميل رئيس مدير عام عنده اجره نتاع 5000 دينار، بعد كسر رجع مدير في المؤسسه نتاعو ورجعت الاجره نتاعو 3000 دينار واصل حتى وصل للتقاعد 3000 دينار. يجوا يحسبوا له الجرايه يرجعوا له 5000 دينار اذا كان حصلت ساهم فيها الصندوق على الاقل مده سنتين. يحسبوا له عليه يحسبوا له افضل. هاي نواصل. ليه؟ نواصل وركز شويه لو ما زال عجبها. تو باش نشوفوا التعديل للجرايه. نعرفوا القاعه بالنسبه للصندوق الوطني للتقاعد التشميع، الناس الكل تعرف والمعروف عندنا ان تعديل جرايته يمشي مباشره مع تعديل جرايه زميله اللي في نفس الخطه المباشر. مثلا معلم القاعه كي يخرج للتقاعد زميله المباشر يزيد له 30 دينار شهريا وياخذ نسبه الجرايه نتاعو اذا كان هو خرج 80% ياخذ 80% من 30 دينار. هذا الحد 2007 كان معمول به، لكن جاء قانون في 2007 باهي قلنا التعديلات للجرايه عند كل الترفيهات. يتم التعديل للجرايه وعند كل ترفيه في اي عنصر من العناصر القارة المرتب الموافق لرتبة او الوظيفة التي وقع على اساسها تصفية الجراية، كما يتم تعديل آلي عند احداث اي منحة قارة تتعلق بالرتبة او الوظيفة التي يعني نفس الشيء اذا كان وقعت الزيادة في اجرة زميله اللي في نفس الصنف او اذا وقعت منحة ايضا جديدة كذلك يوقع تعديلها بنفس النسبة نكتب اخر جملة وبنفس نسبة الجراية متى ما تعبها. وقت الانسان خرج للتقاعد خرج عنده خرج بنسبة 70%. معلم مباشر خلال زياده في الاجر ب 30 دينار، المعلم المتقاعد ياخذ 70% من 30 دينار وياخذ 80% حسب نسبه الجرايه. طيب تو مردوديه الاقساط كيفاش نحسبوا النسبه دعم القاعده؟ اللي وصل سن التقاعد في الصندوق الوطني للتقاعد عنده 10 سنوات الاولى 2% على كل سنه. ال10 سنوات الثانيه 3% على كل سنه. والسنوات المتبقيه يعني بعد 22 كلهم كل سنه على 2%. باش ناخذ مثال، والحد الجرايه القصوى هي 90% والجرايه الدنيا هي ثلثي الاجر الادنى اذا كانت تباع خاصه بالنسبه للعمل العارضيين، حتى اذا كان العارضيين تلقاها ما يلمتش مساهمات كبيره واجره تريد تقطع منذ القانون ان الحد الادنى للجرايه في كل الحالات ما يكونش اقل من ثلثي الاجر الادنى، كما ضمن الحد الاقصى هو 90% من الاجر المرجعي اللي حكينا عليه لاساسات الجرايه، الحد الادنى كذلك ثلثي الاجر. توا باش تعداو الجرايه القارين يعني اذا كان الجوز توفى المضمون الاجتماعي توفى سواء كان توفى هو متقاعد او هو مباشر. يتمتع كي يقول القارين يعني جوزة المضمون الاجتماعي. يتمتع القارين جوزة او جوز، نجم نقول العكس، نجم كل امرأة تخدم ورجل ما يخدمش هو يتمتع القارين الباقي على قيد الحياة بجراية تساوي 75% من جراية التقاعد التي كان يتمتع بها العام قبل وفاته او التي كان بامكانه يتمتع بها. اذا كان مضمون اجتماعي مازال مباشر العمل وتوفى زوجته تاخذ 75% كانه هو من الجرايه اللي تحتسب كانه يوم وفاته هو يوم مغادرته للتقاعد. يعني وصل مثلا 25 سنه فقط نعتبروه هذاك سن وفاته هو سن خروج من التقاعد.